السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا ديما بخير. الناس اللي كيسولونا على حساب الفوقية، كاينه الفوقية ديال الدراري الصغار من 70 سنتيم حتى المتر و30. هانت بالنسبة لهذه فوقيه، هي هذه échantillon ديالها، هذه échantillon ديالها فيها خدمة زويونه، خدمة نقيه، finition. هادو اللوينات ديالها الاخوان كما كتشوفوا. بالنسبة ل l'échantillon راه هو هذا. هانت شوف لي الطريزه كيفاش دايرة، دايرة طريزه باليد الاخوان، ماشي واخا بالنسبة يعني الرخيصة بثمن ديال 1000 ريال ولا شي حاجه، ولكن هانت تضرب لي على الطريزه كيفاش دايرة. وبالنسبة للثوب ديالها، ثوب مزيان، فهمتي؟ ثوب واعر، كيرجع بلاصتو كيف ما هو، فهمتوا الاخوان؟ اليد ديالها حتى دايرة هنا بالسفيفه. ها انت سيدي، الطول ديالها 70 سنتيم على متر و30، يعني كتلبس من الواحد حتى 16 عام. اللوينات فيها ناضيين، خدمة نقيه، داكشي يا سلام. اللوينات ال top ديال اللوينات. العدد اللي بغيتو موجود، ال quantité اللي بغيتوها راه موجوده. وشحال الثمن؟ الثمن 50 درهم. وبالنسبة للجوهره الرخيصة حتى هي 50 درهم فقط. الجوهرة الاخوان الرخيصه، الجوهرة الرخيصة درجاليه، رجالية حتى هي 50 درهم. باش تكونوا واضحين، الله يسهل عليكم. هانتوما الاخوان، يعني العدد موجود. بالنسبة للجوهره الرخيصة العدد موجود، ال quantité موجود. وحتى الناس اللي كيسولونا على حساب الموديلات وحدين اخرين راه كاينين جميع الموديلات كاينين الاخوان. غير حنا ال client كنصاوبوا الفيديوهات على داكشي اللي كيطلب لنا ال client وصافي، فهمتي؟ يعني الجوهرة كاينه مطروزه، كاينه غير بالسفيفه. باش نكونوا واضحين يا اخوان، الله يسهل عليكم. العدد موجود، ال quantité موجوده، داكشي ناضي. بالنسبة لل deux pièces هو هذا، هادي راه deux pièces هادي. انت خدمة فيها واعره، العدد موجود، quantité موجوده. وبالنسبة للناس اللي كيتقداو من عندنا هديه، هاد الجوهرة هذه كاين اللي كيتقدم من عندنا كياخذها مع البلغه، راه كاينه مع البلغه، راه كاينه. يعني بحال دابا الا بغيتي تاخذ مثلا هذا اللون هذا والبلغه ديالو، هذا اللون هذا والبلغه ديالو، هذا اللون هذا والبلغه ديالو، حيت البلغه عندنا فيها شي ستة الالوان ولا سبعة الالوان، فهمتي؟ اللون اللي بغيتي راه كاين مع البلغه ديالو. باش نكونوا واضحين الاخوان، ال quantité موجوده، العدد موجود. مرحبا بكم عند خوكم هرمال 04، اي طرزه كاينه. تحياتي لكم، وما تنساوش شي تعليق زوين، وما تنساوش المشاركة باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. وتحياتي لكم كاملين عند خوكم هرمال 04. توصيل جميع المدن في المغرب. وما تنساوش كما قلت لكم شي تعليق زوين باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.